بسم الله الرحمن الرحيم. بنتكلم في هذا الفيديو عن الكاف أو الكحة. بنتعرف على الأوفر فيو. في الأوفر فيو بنتكلم على تعريف الكحة، وكمان بنتعرف على سبب الكحة، وهذا بنتعرف عليه في الباثوفيسيولوجي. كمان بنتعرف على أنواع الكحة. بعد ذلك بننتقل إلى diagnosis، والdiagnosis هو جزء التشخيص، ومنه بنتعرف على سبب الكحة. ومعروف انه diagnosis هي عبارة عن اسئلة او questions تسأل بها الشخص الذي يعاني من الكحة. ومعرفة التشخيص شيء مهم جدا، لانه لو عرفت التشخيص بتعرف تصرف العلاج المناسب. كمان بنتكلم على النصائح اللي نقدمها للمريض. وبعد ذلك بنتكلم على التريتمنت، وفي التريتمنت بنتكلم على الأدوية التي بتنفع للرضع والأطفال وكبار السن، وكمان الأدوية التي آمنة للحوامل المرضعات. في التريتمنت بنتكلم على بعض المصطلحات مثل الأنتيتيسيف أو الكابسبريسنت والميوكوليتيك والإكسبكترانت، ونتكلم على كيف تعمل. فلو أتينا إلى تعريف الكاف is one of the most common symptoms seen in the clinical practice. يعني يقول لك إنه الكحة هذه عبارة عن عرض وليست مرض بحد ذاته. يعني مثلا الشخص اللي عنده رب يكون من ضمن الأعراض إنه عنده كحة، وهكذا. واللي عنده respiratory infection يكون عنده كحة. فنعتبر يعني بشكل مختصر إنه الكاف تعتبر ديفينس ميكانيزم للدفاع عن الريسبيراتوري سيستم. يعني باختصار الكحة هذه تعتبر نفس عامل النظافة اللي بيشتغل عند الريسبيراتور سيستم. طيب كيف بتحدث الكحة؟ how it occurs. هناك ريسبتور في الأعصاب أو في التيشو الموجودة في الرئة ترسل رسالة إلى الكاف سنتر الموجود في المخ. الكاف سنتر يرد عليها برسالة أو إشارة علشان يعمل كاف ريفلكس ميكانيزم، وهكذا بتحدث الكاف. بننتقل الآن إلى الكلاسيفيكيشن اوف كاف. فقسموه على حسب الديوريشن، المدة، وبحسب الميزان. فبالنسبة للديوريشن يا إما بتكون أكيوت يا إما بتكون كرونيك. فالأكيوت عندما تكون less than 3 weeks، والكرونيك بتكون more than 8 weeks. بالنسبة للميزتها يا إما أنها تكون نوعها إما تكون دراي جافة، أو تكون ويت مع بلغم. بالنسبة لجزء التشخيص، مثلا لو أنت في الصيدلية ودخلت لك حالة أو شخص عنده ارتفاع في درجة الحرارة مع كحة، هنا بتكون احتمال respiratory infection. والحالة الثانية أنه اللي يكون عنده كاف مع أزمة، هؤلاء لازم تنصحهم بالعودة إلى دكتور صدر. بالنسبة لجزء التشخيص اللي أنت تمارسه في الصيدلية، عندما يدخل لك مريض ويشكلك إنه عنده كاف، هنا لازم تسأله بعض الأسئلة، لأنه هذا بيفرق جدا في التشخيص وفي صرف الدواء. مثلا يدخل لك شخص عنده كاف وعنده صداع وتكسير وتعرق، هنا المريض عنده كمان كولد أو إنفلونزا. طيب لو الشخص كبير في السن وعنده كاف من نوع دراي ويستخدم لها أدوية وما بتنفعش معه، هنا لازم تسأله هل عنده ضغط أو يستخدم أدوية الضغط بالأصح. فيقول لك نعم يستخدم الكابتن أو الكابتوبريل. فهنا الكاف هي بسبب الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور، وهذه الأدوية من الأعراض الشائعة لها أو من الكمان سايد افكت إنها بتعمل دراي كاف. هنا لازم تصح المريض يا اما انه يعود لطبيب، فالطبيب قد يحوله من الايس الى الاربس، او انه يخليه على الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور مع اقراص حديد. طيب لو المريض عنده كاف مع الم في المعده، بتسأل المريض هل الكحة بتصحيك من النوم؟ إذا قال لك نعم، إذا المريض عنده جارد أي ارتجاع المري. ومن أعراض الارتجاع إنه المريض يكون عنده دراي كاف. السبب إنه بسبب ارتجاع الحمض من المعدة ويصل إلى الرئة. فالمريض بحاجة هنا ليس لأدوية الكحة، وإنما بحاجة إلى البروتين بامب انهبيتور علشان تقلل الحمض، أو أي أدوية تقلل ارتجاع الحمض. فالشخص اللي بيستخدم الدواء لازم تنصحه انه ينام بزاوية 45 كما هو موضح في الصورة. هناك معلومة لازم تفهمها قبل أن تصرف أي دواء. ما تصرفش أي دواء إلا لو عرفت نوع الكحة. مثلا لو شخص عنده كحة بلغم وصرفت له كاف سبريسنت أي مهدئ للكحة، هنا يحدث تراكم للبلغم في الرئة ويؤدي له إلى التهاب رئوي. إذا لازم تعرف نوع الكحة. شيء ثاني، الشخص اللي عنده كحة وبيدخن،
وأنت ممنوع تصرف له كاف سبريسنت فقط، لأنه احنا قلنا الكحة هي نفس عامل النظافة الذي بينظف الرئة، والمدخن بيدخن بلاوي إلى الرئة ونحن نشتي نطردهم. فالحل إنه تصرف له كاف سبريسنس مع اكسبكترانت. بندخل على المانجمنت اوف كاف، يا اما انها تكون وسط سبيسيفيك تريتمنت او نان سبيسيفيك تريتمنت. فالتركيز بيكون على النان سبيسيفيك تريتمنت، يا اما بيكون عبر الانتيتسيف او ميكوليتيك اند اكسبكترانت. اول شيء الانتيتسيف او الكاف سبريسنت، اي مهدئات الكحه. هذه الادويه بنستخدمها مع شخص عنده كحه جافه بدون بلغم، اي ما ينفعش استخدمها مع شخص عنده كحه ببلغم. فهي بتقسم الى سنترال وبريفرال. السنترال مثل الديكستروميثورفان بتشتغل على الكاف سنتر وبتهدئ الكحه. البريفرال بتشتغل على الريسبتور الموجود في اللنج وبتقلل الريتيشن وبتهدئ الكحه. الميكوليتيك عملها ان بتكسر الداي سولفيت باند حق البلغم، وبالتالي بتقلل لزوجة البلغم وبتسهل حركته، بالتالي يكون سهل طرده من الرئة. بننتقل الآن إلى التايبس اوف انتي كف أو مضادات السعال أو مضادات الكحة. المجموعة الأولى اللي هي الفرنجيال دامنيسنت والميكوليتيك والإكسباكتورانت، الأنتيتاسيف ومساعدات للأنتيتاسيف. المجموعة الأولى اللي هي الفرنجيال دامنيسنت، نفس اللانزيج، جليسرين، ليكرويش وهوني. طبعا يبقى عملها أن تعمل طبقة واقية لحماية البلعوم المتهيج. المجموعة الثانية للإكسبكترانت والميوكوليتكس. بالنسبة للميوكوليتكس بتعمل reduce للفسكوسيتي of respiratory secretion but not their amount. بمعنى الكلام إنه يقلل لزوجة الإفرازات الجهاز التنفسي اللي هو البلغم بدون ما يأثر على كمية البلغم. يعني كمية البلغم هي نفسها، فقط بيروح يذوب البلغم بدون ما يعمل زيادة في كمية البلغم. وهناك أشهر 3 أدوية للميكوليتكس مثل البروميكسين والإمبروكسول والأسيتيل سيستين. بالنسبة للإكسباكتورانت إنه بيعمل increase للأماونت of respiratory secretion، إنه بيزيد كمية البلغم ويخرج دفعة واحدة. من أشهر الأدوية البوتاسيوم أيودايد والجانفينيسين. بالنسبة للمجموعة الأخيرة اللي تسمى بالأنتيتسيف، أي مهدئات الكحة. وهذه الأدوية الذي بتقلل الفريكوانسي والانتنسيتي اوف كافينج، وهذا بتشتغل يا اما سنترال او بريفرال. بنتكلم على الأدوية. الأنتيتسيف تقسم إلى 3 مجموعات: أوبويد، نون أوبويد، والأنتيهستامين. بالنسبة للأوبويد مثل الكودايين، إيثيل مورفين، والفولكوداين. بالنسبة للنان أوبويد نفس نسكابين، ديكستروميثرفان، والكلوفينيدول. بالنسبة للأنتيهستامين از كلورفينرامين، دايفين هيدرامين and بروماتازين.